صباح طحم البارود جنك بعد بتبقى. اليوم انا والدكتور محمد قاسم، فهسه ان شاء الله مثل ما تشوفون هاي الكلية مالتي. هاي التحليلات. هاي هنا الكلية. وهذا محمد قاسم هو الجلطة مالته جاية اليوم جيني. هاي انا طارق من البصرة، وهسه شلون اجتمعنا؟ لا اجتمعنا ان شاء الله يم الكلية. اشتري شيء يعني جوعان ما متريق، ما نطلع من برتقال، لا رمان. هسه نرجع الى نحاسب ان شاء الله. رايحين نجي الباص اخيرا محمد غالي. ان شاء الله متوكلين ويا الجماعة. ما اقدر اصور وجهي لان ورانا صبايا وعيب، انا من نوع استحي واخلاقي عالية. هسه ان شاء الله مع الاجواء شلون تخبل. من الاحساس. الله يا طارق عليه. من الاحساس. شنو؟ حتى العصب طالع ولا قمنا العصب. زين خوي، عايش مع مرايقينك؟ ترى احنا فاتحة وما جت اليوم. ان شاء الله اشوفهم على اليوتيوب. على قناتك، هاي قناتك. هسه انا وطارق هنا وصلنا جزيرة، وش جماعة جوار تشوفونهم ذولاك؟ ما تشوفونهم، انا اشوفهم. وهسه رايحين وين رايحين يعني؟ رايحين طب للجزيرة السياحية، اول مرة جاي يعني صراحة لحد الان الدخوليه ما اعرف ايش قد يعني. اول مرة ان شاء الله الجماعة هنا والله دمرني في القناة مالتنا. راح ندخل انا ب5000 دينار. وهاي الجزيرة. هسه بدنا الدخول. عبد الغازم انت شيل الجوطه تبتلت بيها، استغفر الله. اهم شيء المناقل شنو منقله حتى تشوفون بيها السوالف هاي تعبانة، لا تفكرون بالمنقله اذا جيتوا، بس جيبوا اللحم والسلام عليكم. عمي مو كليه الرشيد، مو طلاب، ورود بس محمد قاسم خربهم والله. اي مليانين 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 شنو؟ سد حلقك. الله يقبل محمد قطيع بيبسي ولا دينار، هذا شيبسي 500. هاي انت العلاقة الدخوليه ب 5000 دينار. ادري هاي انت جات ناشد منو؟ هذا اخذ من عندنا 3000 مال توصيل. طبعا. تاجي ما تقول لي طلعت مو سفره. شنو انت قطعه مال؟ لو رايح لي للشمال ب 35 احسن لي. 25 والله. 25 19 والله البان شركة ناشده ب 19 لها 5 ايام. لقينا طوبة. تعال تعال. العب طارق، العب. العب طارق، العب. محمد قاسم طوبة طوبة يا ولد، والله عيب كل واحد ايش طوله ايش عرضه. يلعب طوبة. عليها الله احترق. تعال طارق تراوغ. الله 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 قوي. يم البرج ون والله تعبت من زمان ما لعب طوبة. الوحيد اللي كان يعطينا فلوس. عندنا البرج هذا راح نصعد للبرج نضرب لنا فرة تفرفريه. لا حد يحكي وياي. والله ايش فيك؟ هذا طلاب الرشيد الله وكيله كلهم عطلات، ما بيهم واحد صالح للاستعمال. والطالبات ما ادري وين راح اختفن، من طبينا راحن اختفن، وين راحن ما ندري. هسه وصلنا البرج وراح ناخذ صوره ويا البرج واصور لكم البرج. Yandım ayaman ayaman ayaman, öldüm ayaman. شنو هذا ميزان؟ هي شنو ابن عمي تشتغل بعلوه؟ والله محامي استاذي، محامي. على راسي. السلام عليكم. هلا، وبس لا يقف بينا يعني قلبي. ترى يا محمد قاسم يلا. انا اخاف يا ولد. عود يقول. ما دفع. ايه صار ببلاش. يما لا تعذبيني بحبك. Terk eyleyip gittin beni, verdin mənə dərdi qəmi. Terk eyleyip gittin beni, verdin mənə dərdi qəmi. Sevəcəm mən yenə səni, sevəcəm mən yenə səni, sevəcəm mən yenə səni. Neyleyim, yandım ayaman ayaman ayaman, öldüm ayaman ayaman ayaman, sevdim. اخويا بس سؤال بلا زحمه، بانك انت اول مره تجي هنا الجزيره السياحيه وهيك شكولات حلوه، شنو شعورك وانت جاي؟ شو درجه تخرجون التعيينات ماكو بالعراق؟ دي يرقصون بكل قلبهم. خلنا نصور لكم دقيقه. مع شو هذول؟ بابا تعال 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 صور هذا، تعال. هذا ذبح نفسه هذا. هسه ورانا ذولا حفلة تخرج، وذولا متخرجين جاي ياخذون صور وهالسوالف التعبانة، ان شاء الله يومنا. تعال تعال. انت ويا من جاي؟ من عندك؟ عبد الله اخوك؟ تخرج؟ ما يحصل تعيين برايك؟ والله؟ انت شو اسمك؟ يحيى. انت من وين؟ وانت شو لك علاقه؟ وعيب هيك تحكي؟ اطلعك بال vlog عادي؟ لا لا والله. انت الله. والله عليك. نزلك على اليوتيوب. لا. Əhd eləyib tutduq dilə, bel bağlayıb verdi ürək. Əhd eləyib tutduq dilə, bel bağlayıb verdi ürək. İnanmazdım bilsem gerek, inanmazdım bilsem gerek, inanmazdım bilsem gerek. Neyleyim, yandım ayaman ayaman ayaman, öldüm ayaman ayaman ayaman, sevdim ayaman ayaman ayaman. Neyleyim, yandım ayaman ayaman ayaman, öldüm ayaman ayaman ayaman. وهسه كملنا سفرتنا وحمرتنا وهسه راجعين. الولد قاعدين هنا ينتظرون، وهذا الباص مالنا ولحد الان هذا القناة مو؟ تعبت؟ انت شو قاعد تقول؟ حرام حرام. الحياة. ايدك الحلوة بديا. لا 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 عوفه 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 عوفه. هذا التصوير يا الله. Ayaman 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 neyleyim. Yandım ayaman ayaman ayaman. Öldüm ayaman ayaman ayaman. Sevdim ayaman ayaman ayaman. Neyleyim. واحنا بقطار الليل وسمعنا دقق هوا وشمينا ريحتها. يا ريت تصيح بقهار صعب عشق يا واحنا بقطار الليل وسمعنا دقق هوا شمينا ريحتها. سفرتنا وراجع ويا محمد قاسم للبيت، فلا تنسون تسوون like و subscribe يا قد عمي وتعلقون، امشي التعليق يا ولد، ترى كافي كافي. حتى لو تغلط على محمد قاسم هم مو مشكلة، هم علق.